Kandel. كبرات تخاتلتي ساتلايت تلفزيون إريسات انلومن بقار مستراوي أماوتا سامورا ميشيل زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم مستراوي أماوتا سامورا ميشيل سامورا ميشيل نموزامبيك كاب مجزأتي حران مقبار زكالس زنبرة بوليتيكانيايو اتنسو زمرحو زنبرة ولدب فراليمو نتز زنبرة سرعات مسأسنفو اب سنة شعنشعات مئتن سبعان حموشتن سلطان تركبه نتاها قردما بمحبر النتاوي سنة حساب كمرحا جمرة يخون مبر محبر النتاوي اتحاحزا نبوزحات ابتها قرز نبرو تعدلو سبت اقا اي تعامو من كم سعبينو خاء نتاها قرقديفهم تسددو بوزحات كالوت وقناتو نتي ميشيل زمسرتو محبر النتاوي سرعات تقاوموه بفلايتهم اب روديشيا ناي حجي زيمبابوي زنبرو صار محبر النتاوي زمبالي زنبرم وقنات بمنقسقاس رينامو دقفوه رينامو اب قنبش شعنشعات مئتن سبعان شوعاتن زتمسرته دبايتو واقع خوينو انصار منقستي سامورا ميشيل زقالس حيليو اب شحنت الشعات مئتن سمانيان اتي كم سامورا ميشيل محبر النتاوي سنة حساب زختل زنبري روبرت مغابي اب زيمبابوي ناب سلطان مصه منقسقاس رينامو دما اب زيمبابوي خوينو مقلاس تصقمو نزي زستوعلت دبوب افريقيا نزي دبايتو واقعي مرحبا الى تقبل إذا هابتام هاجر دبوب أفريقيا نزم انقسقاس زأكل عتقن سمكن قربت له نساتهم كأسوليهم اندأتوو موزامبيك تحت قرصا نعنو الدخموا اتي نمتقعتي حيل رينامو كتصاوروز تتصقمه منقست سامورا ميشيل مس دبوب أفريقيا خصمامع تجدد ام مغابيت شحنچعت 184 دما حدا محبراوي وعل تفرارمو إذا خاء أمانغو خلتين هاجرات قطباوي متحققاز كجبر اتن هاجرات كا أوشتن خوينهم زقالسو دبايتو واقعتي كي حقزا زبليو بزي مسرت موزامبيك نتم اب هاجراز نبرو سراويت ANC ناي مانديلا ودبيو كاب هاجرا خوصو اگددتم دو افريقيا جن اب قالا ايصنعتن نمنقسقاس رينامو نابتا فتاويتا زغونت هاجر مالاوي كم زغعزو جبرت او خوينم كنقسقاسو دما حگزتم سامورا ميشيل ولا قامس امريكان عدي انجليزن طبق زمدنا تمسرته اذن هاجرات جن نتي موزامبيك مس دبوب افريقيا زنبرا قرچت ام مفتاح اي حگزان أخيبا زامبيا اب 10 تشعات تقمتي نايت زقصل عامت ميشيل مس بريزيدنت زامبيان انغولان اخيبان بمغبار ناب زامبيا خده ات اجندا بزعبا مالاون زايرن ينيرو مالاوي نتم انصار منغستي سامورا ميشيل زقالسو منقسقاس رينامو زعقوبتيا زايرون بتمساسالي نتم صر منغست انغولا زقالسو زنبرو منقسقاس يونيتا بايتا زفطرتيا كلتيوم ودبات دما دبوب افريقيا بنواي تدغفوم اذن اب زامبيا تراخيبن زتاكبا هاجرات اقدمن نتي مس مالاوي زداوبن دوبات عصينو انيرن ابتا خيبا دما خا حليفن نتهاجر كوران منغست خقيران تسمامعن اذا حسب دما ندبوب افريقيا فصيما زيت تصاورو غداي كونا كولين استباهله تمراماري ازو وساني دبوب افريقيا تتصاورو ينبرن منالبات اتهاجر سامورا ميشيل مقتل زوسنا مخنيات كخون يخليو يبل موداق النفاريت سامورا ميشيل دحرت سلساوي اخيبا نعدخم اللس قعزو جمبره انت خونه اتا تسافير الله زنبره نفاريت ابتي ندبوب افريقيا مس سويزرلاندن موزامبيكن زداوب اكبابي مس بصحت مس غوبو تغاچا تحمششت كابتوم 44 ابتا نفاريت زنبرو تسافرت خا تشعت تطراح بهوت تريفو نزي سعيبو اب حزبي موزامبيك تقتلت بدوب افريقيا يتواديدو انداتباهل توري دحرت حدغا دوب افريقيا زحل قبر ملسي اهيبا ولا موزامبيك دهاي نفاريت افين له الى تقلاطيفا تحاتتت دبوب افريقيا جن بزعبات فصامه حبريتان مهاب تشعت ساعات وصللا سراوت دبوب افريقيا نابتني حدغا بوتا دونغيم بصحو نتم موتاتن قسلاتن شلل بمبالكا سنداتهم ام اكاب تغويو حدا خابتهم اتا نفاريت مش ودقت بهوت زترفو تحمششنا حجز اب نحتلو زنبرنا غيزي سراويتن لعلو السب سلطان دبوب افريقيا ميشيل ابي كوفيلو نيرو سنداتو زحاز السب منيو
ቦስኡ አበያሎ እንዳበሉ ሃረምረም ይብሉ ነሮም ይብል ምርመራ ሞዛምቢክን ሶቪየት ሕብረትን ኣብቲ ሓደጋ ዘጋጠመሉ ቦታ ምርመራ ክካየድ ደልየን ነረን ደቡብ ኣፍሪቃ ግን ደንጎየተን ንኹሉ ኣብ ልዕሊኣ ብማሕበረሰብ ዓለም ዝግበር ዝነበረ ተቃውሞታት ከዓ ፀማም እዝኒ ሃበቶ ወላ እውን ነቲ ምስጢራዊ ሓበሬታ ዝሓዘ ሳንዱቕ ናይቲ መራሒ ደንጉያ ኣረከበቶ ድሕሪ ቁሩብ ግዜ ግን ደቡብ ኣፍሪቃን ሞዛምቢክን ነቲ ፍጻመ ትምርምር ኣህጉራዊት ኮሚቴ ክትቀውም ተሰማምዓ እቲ ጉዳይ ኣብ ሃገራ ስለ ዝተፈጸመ ነቲ ስራሕ ምርመራ ደቡብ ኣፍሪቃ ክትመርሖ ዕድል ተዋህባ ሞዛምቢክ በዓልቲ ጉዳይ ሶቪየት ድማ ነታ ነፋሪት ዝሰርሐት ሃገር ብምዃና ኣብቲ ኮሚቴ ተጸንበራ እቲ ስራሕ ምስ ጀመረ ግን ሶቪየትን ሞዛምቢክን ኣብቲ ስራሕ ማዕረ ንሳተፍ የለናን ኢለን ካብቲ ኮሚሽን ወፃ እቲ ኮሚሽን ግን ስቂሉ ስርሑ ቀጸለ ኣብ መወዳእታ ከዓ ጠንቅቲ ሓደጋ ናይ ኣብራሪ ሽግር ምዃኑ ደምደመ ሃገራት ምዕራብ ነቲ ደቡብ ኣፍሪቃ ትደልዮ እቲ ጠንቂ ናይ ኣብራሪ ሽግር ምዃኑ ዝገልጽ ዛንታ ተቐበልኦ ብዙሓት ካልኦት ሃገራት ግን በቲ ውፅኢት ኣይዓገባን ሶቪየት ሕብረት ነቲ ዝተዋህበ ጸብጻብ ኣይተቐበለቶን እቲ ሓደጋ ናይ ፓይሎት ሽግር ዘይኮነስ ደጋዊ እዩ ፓይሎተይ ምኩር እዩ ነፋሪተይ እውን ጥዒት እያ እዚ ኢድ ደቡብ ኣፍሪቃ ኣለዎ ከዓ በለት ኣብ 1994 ኣብ ደቡብ ኣፍሪቃ ዓሌታውነት ብሕጊ ተረፈ እቲ ሓድሽ ስርዓት ድማ ጉዳይ ሞት ሳሞራ ሚሸል ክጻረ ወሰነ ኩሎም ምስቲ ጉዳይ ምትእስሳር ዘለዎም ወላ እውን እቶም ብቐረባ ምስ ሳሞራ ዝሰርሑ ዝነበሩ ላዕለዎት ሰበስልጣንን መሓወራት ጸጥታን ድማ ንምርመራ ተረቕሑ ብድሕሪዚ ገለገለ ኣብ ደቡብ ኣፍሪቃን ሞዛምቢክን ላዕለዎት ሰበስልጣን ዝነበሩ ሰባት ገለ ምስጢራት ኣውፅኡ ቬራ ዝተባህለ ሞዛምቢካዊ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ብዙሕ ንሳሞራ ሚሸል ንምቕታል ዝተሃንደሰ ፈተናታት ኣፍሽልና ኢና ይብል ኣብ 1996 ሞዛምቢክን ሩስያን ኣብ ልዕሊታ ዝወደቐት ነፋሪት እንደገና ምርመራ ክግበር ሓቲቶም ነይሮም እንተኾነ ሰይቲ ሚሸል ንንብረትታ ዝወደቐት ነፋሪት ደቡብ ኣፍሪቃውያን ኣጥፊኦም ሞኦም ትብል ኣብ 10 ዓመት ዝኽሪ ምውዳቕ እታ ነፋሪት ማንዴላ ሚሸል ናይ ኩላና ሓርበኛ እዩ ኩሉ ምስቲ ሓደጋ ዝተኣሳሰር ዘይተፈትሐ ሕቶታት ድማ ክንምልሶ ኢና ኢሉ ናይ ደቡብ ኣፍሪቃ መራኸቢ ብዙሓን ከዓ ኣብ መቕታል ሳሞራ ምትሕብባር ናይ ገለገለ ላዕለዎት ሰበስልጣን ሞዛምቢክ ከም ዝነበረ ይገልጻ ነይረን ናብ ክልተ ኣብ መዕርፎ ነፈርቲ ሞዛምቢክ ዝሰርሑ ቴክኒሻናት ድማ ኢደን የቕንዓ ተዓሲቦም ቀቲሎሞ እንዳበላውን የውርያ ናይ ደቡብ ኣፍሪቃ መራኸቢ ብዙሓን ከዓ ኣብ መቕታል ሳሞራ ምትሕብባር ናይ ገለገለ ላዕለዎት ሰበስልጣን ሞዛምቢክ ከም ዝነበረ ይገልጻ ነይረን ናብ ክልተ ኣብ መዕርፎ ነፈርቲ ሞዛምቢክ ዝሰርሑ ቴክኒሻናት ድማ ኢደን የቕንዓ ተዓሲቦም ቀቲሎሞ እንዳበላውን የውርያ እቲ ጉዳይ ዕትቢሉ ኣብ መዛዘሚ ዘብጽሖ ኣካል ስለ ዝተሳእነ ድማ እነሆ ምስጢር ኮይኑ ቀጺሉ ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዝበልናዮ መደብ ኣብዚ ንዛዝም ሰላም Candele